بابا اسمعوني منيح، أنا وزير وزعيم سياسي كبير بالبلد، صح؟ صح. ما بدي إياكم تورثوا الجاه والمنصب، بدي إياكم تحققوا شيء منكم لحالكم. okay بابا. تفضل. معالي الوزير، بدي سلفك خبر سيء. بسمة وطن الليلي بعد الأخبار على LBCI وال LDC.